إذا exercice في l'intégration pour les bacheliers تشوفوا أول intégrale أولا إذا l'intégrale I égale إذا l'intégrale de 1 jusqu'à E de 2x moins 1 إذا الانتجرال هو كيتكتب على شكل برودوي 2x moins 1 مضروبة في ln de x. إذا 2x moins 1 مضروب في ln de x. ألوغ شنو نمشيو نديرو بطبيعة الحال؟ إذا نديرو الانتيغراسيون باغ بارتي. إون فوا تشوف عندك ملتيبليكاسيون دو شوز فكر في الانتيغراسيون باغ بارتي. إذا 2x moins 1 مضروب في ln de x. أوكي مضروب في ln de x. إذا شكون اللي غادي نحطوها هي u de x. شكون غادي نحطوها في بريم شكون هي u de x وشكون هي في بريم de x. إذا أغلبية كما قلت لكم ln de x إذا كانت عندي هذوك اللي مضروبين في بعضياتهم إذا كانت عندي ln de x نحطوها هي u de x دائما. أوكي إذا ln de x نحطوها هي u de x. بالنسبة في بريم de x نحطوها هي 2x moins v prime de x نحطوها هي 2x moins 1. إذا شنو غادي تبغينا إذا كانت u de x هي ln de x دابا نحسبو u prime de x. إذا شنو هو الاشتقاق ديال u de x؟ الاشتقاق ديال ln de x اللي هو 1 sur x. v prime de x اللي هي 2x moins 1 إذا شكون هي v de x؟ حتى عندي v prime إذا on va chercher v de x الدالة الأصلية. شنو هي الدالة الأصلية ديال 2x moins 1؟ الدالة الأصلية ديال 2x هي x au carré ناقص الدالة الأصلية ديال واحد هي إكس. إذا فوالا إذا إي إيكال إذا الجداء ديال الأشياء اللي ما فيهمش البريم إذا هادي ما فيهاش البريم وكذلك هادي ما فيهاش البريم الجداء ديالهم جوج. إذا إكس أو كاري ناقص إكس مضروبة في ln دو إكس. إذا إكس أو كاري ناقص إكس مضروبة في ln دو إكس من واحد حتى ل ناقص الانتيغرال من واحد حتى ل ديال الاشياء الجديده الجداء ديال الاشياء الجديده يعني واحد على اكس مضروبه في هذه. اذا واحد على اكس مضروبه اكس او كاري ناقص اكس دي اكس اذا ايكال. اذا نغومبلاسي ب او اذا صافي او او كاري ناقص او انا ندير او ناقص دابا نغومبلاسي بواحد. اذا واحد او كاري اللي هي واحد او كاري ناقص واحد أنا ندير واحد غومبلاسيت ب او غومبلاسيت بواحد ناقص هنا الانتيغرال مازال بان لي النشر هنا ندير عملية النشر. إذا الانتيغرال من واحد حتى او واحد على اكس اكس او كاري هي اكس او كاري على اكس اختزل في اكس تبقى اكس ناقص واحد على اكس في اكس ناقص واحد على اكس في اكس هي اكس على اكس اللي كتساوي واحد. شي درت عملية النشر تما ممكن ندير عملية النشر. إذا اللي كتساوي او كاري موان او مضروبة فاش؟ أنا ندير او واحد ناقص واحد ناقص واحد هي زيرو زيرو أنا ندير واحد هي زيرو زيرو مضروبة زيرو هي زيرو ناقص هنا اكس ناقص واحد الانتيغرال ديالها شنو هي الدالة الأصلية ساهلة تما الدالة الأصلية ديال لي كروشي الدالة الأصلية ديال اكس هي اكس او كاري سور دو ناقص الدالة الأصلية ديال واحد اللي هي إكس. إذا من واحد حتى أو. إذا أو كاري ناقص أو في واحد هي أو كاري ناقص أو ناقص صفر مشات ناقص نحل أقواس كبار ناقص نحل أقواس كبار هذه غادي نعوض فيها ب أو. إذا هي أو كاري على جوج ناقص أو ناقص دابا نعوض بواحد واحد او كاري على جوج ناقص واحد بين قوسين. مننساش الاقواس اقواس كبار شي اقواس كبار عاد ملي نعوض ب او هادي نديرها بين قوسين ناقص ونعوض بواحد هادي نديرها بين قوسين اللي كتساوي فينالمون هنا او كاري ناقص او ناقص نحل أقواس كبار تنخدم أقواس كبار نخليهم خدام هذا او كاري على جوج ناقص او
ناقص هنا هذه واحد او كاري هي واحد على جوج هي واحد على جوج واحد على جوج ناقص واحد بحال عندك واحد على جوج ناقص جوج على جوج واحد على جوج ناقص جوج على جوج هي ناقص واحد على جوج إذا هذه بين قوسين ناقص واحد على جوج مع الناقص هنا تولي عندي زائد واحد على جوج إذا هي أو أو كاري ناقص أو ناقص أو أو كاري على جوج زائد أو حيت الناقص كيدخل ناقص واحد على جوج إذا ناقص أو مع زائد أو مشات بقات لي أو أو كاري ناقص أو أو كاري على جوج ناقص واحد على جوج نديرو توحيد المقام جوج أو أو كاري ناقص أو أو كاري هي أو أو كاري على جوج درت توحيد المقام هنا أو أو كاري بجوج ناقص أو أو كاري في واحد بحال عندي واحد هنا هي أو أو كاري ناقص نقسم على واحد بجوج إذا ندير توحيد المقام بقى لي تما أو أو كاري على جوج ناقص واحد على جوج ممكن نكتبها على شكل كسر واحد أو أو كاري ناقص واحد مقسوم على جوج إذا الكالكول ما خاصنيش نخطأ فيه الكالكول اللي مهم هو أنك تبقى الدالة الأصلية أما الكالكول ما خاصنيش نخطأ فيه إذا أغفر باش نولفو شوية ديال الكالكول إذا نمسحو شوية الطابونة إذا الانتغرال الثاني الانتغرال الثاني جي ايكال الانتغرال من صفر ناقص واحد إكس إكسبونسيال فوا إكس موان دو إكسبونسيال فوا إكس موان دو هذا كيتكتب على شكل جداء إكس بوحدة مضروبة في إكسبونسيال ديال 3 إكس ناقص جوج، حتى غادي نديرو يو في بريم انتغراسيون باغ بارتي بي دو إكس إيكال في بريم دو إكس إيكال. إذا هنا شنو كنديرو؟ أغلبية دائما في بريم دو إكس المشتقة هي اللي كنعطيو الإكسبونسيال، أغلبية المشتقة. إذا إكسبونسيال 3 إكس ناقص جوج. هنا يو إكس هي اللي غتاخد إكس. غنديرو الشقاق بالنسبة لليو دي إكس اللي هي إكس شحال هي يو بريم دو إكس الشقاق ديال إكس هو واحد. بالنسبة لفي بريم دو إكس إذا كانت في بريم دو إكس إكسبونسيال 3 إكس ناقص جوج شنو هي في إكس؟ شكون هي الدالة اللي نشقها اون تحت إكسبونسيال 3 إكس؟ شكون هي الدالة الأصلية ديال إكسبونسيال 3 إكس؟ شنو كنمشيو كنديرو؟ كناخدو الشاد 3 العدد اللي مضروب في إكس كناخدو المقلوب ديالو من 1 على 3. 1 على 3 هي نيت إكسبونسيال 3 إكس ناقص. إذا هذه هي الدالة الأصلية ديال هذه. إلا شقيتي هذه غادي تطيح هذه. أوكي بصفة عامة الدالة الأصلية ديال نكتبوها هنا ونمسحوها باش نستمرو إكسبونسيال ديال أ إكس بلس بي. إكسبونسيال ديال الحدودية من الدرجة الأولى. إكسبونسيال أ إكس بلس بي. أ إكس بلس بي حدودية من الدرجة الأولى. شنو هي الدالة الأصلية ديالها؟ الدالة الأصلية ديالها هذا العدد أ ديال المقلوب ديالو واحد على نهضروا فيها هي إكسبونسيال أ إكس بلس بي. هذه قاعدة تري امبورطونت أميموريزي هذه القاعدة هذه. إذا هذه الدالة الأصلية ديالها هي شكون هي؟ هي هذه لا فونكسيون بريميتيف. هذه لا فونكسيون بريميتيف ديال هذه. داكشي اللي طبقت هنا إكسبونسيال 3 إكس ناقص جوج الدالة الأصلية ديالها في إكس. شكون هي في إكس اللي نشتقها نطيح هذه؟ يعني شكون هي الدالة الأصلية؟ هاد 3 ندير المقلوب ديالها هي 1 على 3 فيها هي نيت إكسبونسيال 3 إكس ناقص جوج. إذا إين فوا لقيت درت هاد التوزيع ممكن نستمر فيت في. إذا جي إيكال أونتر كروشي هادوك اللي فيهمش البريم هادي فهادي.
إذا 1 على 3 إكسبونسيال مضروبة في إكس هي 1 على 3 إكس ضرب تبادلي. 1 على 3 إكس إكسبونسيال 3 إكس ناقص 2 من صفر حتى ناقص 1 ناقص الانتغرال من صفر حتى ناقص 1. الجداء ديال هاد الأشياء الجديدة الجداء ديالو 1 مضروبة في هذه هي هذيك بيت. إذا 1 على 3 إكسبونسيال 3 إكس ناقص 2 دي إكس. هكا نعوضو في هذيك بناقص 1. إذا 1 على 3 ناقص 1 إكسبونسيال ناقص دابا نعوض بزيرو 1 على 3 بزيرو بينات تعطيني بزيرو إكسبونسيال 3 بزيرو ناقص ناقص. هنا ممكن هاد 1 على 3 ممكن نخرجو على برا. 1 على 3 الانتغرال من صفر حتى ناقص 1 إكسبونسيال 3 إكس ناقص 2 دي إكس إيكال 1 على 3 في ناقص 1 هي ناقص 1 على 3 إكسبونسيال 3 في ناقص 1 هي ناقص 3 ناقص 2 إذا هي إكسبونسيال ناقص 5 ناقص 1 على 3 بزيرو شي حاجة هي زيرو ناقص 1 على 3. شنو هي الدالة الأصلية عاوتاني هنا الانتغرال ديالها شنو هي الدالة الأصلية كتبناها قبيله قاعدة هو المقلوب ديال 3 اللي هو 1 على 3 إكسبونسيال 3 إكس ناقص 2 من صفر حتى ناقص 1 هكا ناقص 1 على 3 في إكسبونسيال ناقص 5 ناقص 0 مشات ناقص 1 على 3 بحال أقواس كبار. نعوض دابا بناقص 1. إذا هي 1 على 3 إكسبونسيال 3 في ناقص 1 ناقص 2 ناقص دابا نعوض بزيرو 1 على 3 إكسبونسيال 3 بزيرو ناقص 2 إيكال عوضت بناقص 1 عوضت عاوتاني بزيرو بقات لي ناقص 1 على 3 إكسبونسيال ناقص 5 ناقص 1 على 3 بحال أقواس كبار. هنا إكسبونسيال ناقص 3 ناقص 2 إكسبونسيال ناقص 5 مع 1 على 3 إذا 1 على 3 إكسبونسيال ناقص 5 وهنا عندي 3 بزيرو هي 0 ناقص 2 إذا إكسبونسيال ناقص 2 1 على 3 إكسبونسيال ناقص 2 مع الناقص إذا ناقص 1 على 3 إكسبونسيال ناقص 2 وي ألوغ تساوي نكملو هنا نيت تساوي ندخلو هاد الناقص 1 على 3 نشرو بها إذا بقى ناقص 1 على 3 إكسبونسيال ناقص 5 ناقص 1 على 3 في 1 على 3 هي ناقص 1 على 9 إذا ناقص 1 على 9 إكسبونسيال ناقص 5 ناقص 1 على 3 في ناقص هي زائد 1 على 9 إكسبونسيال بس ناقص 2. هنا درت واحد المقام حيت عندهم إكسبونسيال ناقص 5 إكسبونسيال ناقص 5 درت واحد المقام هنا بحال عندي ناقص 3 على 9 ناقص 3 على 9 ناقص 1 على 9 هي ناقص 4 على 9 هنا زائد 1 على 9 إكسبونسيال بس ناقص. إذا تبقى دايرة بحال هكا نخليوها بالطريقة هادي. أوكي إذا الكالكول دائما الكالكول الانتغرال إون فوا كتلقى الدالة الأصلية صافي خاصك تعرف دير الكالكول أقواس كبار أقواس صغار باش ما نخطأش في الحساب. أوكي إذا هذا الانتغرال الثاني نشوفو الانتغرال الثالث كذلك. إذا أشاك فوا نديرو بوز باش ناخدو لا سوليسيون. إذا تخوازيامون ناخدو الانتغرال كا من 1 حتى ل أو أس 2 ln دو إكس sur racine de x dx. اوكي اذا هذا بحال عندك الانتغرال ديال اش باش نكتبو على شكل جدار 1 أو أس 2 بحال عندك 1 على راسين دو إكس مضروبة في ln دو إكس بحال 1 على راسين دو إكس ln دو إكس ln دو إكس على راسين دو إكس بحال إذا دابا نديرو انتغراسيون باغ بارتي اي دو إكس في بريم إكس
قلنا الا كانت عندي الانان شكون اللي كياخذها؟ كياخذها او ماشي في بريم او اكس. اذا او دي اكس نحطوها هي ان دي اكس، والاخرى واحد على راسين دو اكس نحطوها هي في بريم دي اكس. اوكي، واحد على راسين دو اكس هي في بريم دي اكس. اذا نخرجوا او بريم دي اكس في اكس. هذه هي المرحله الصعيبه في الانتيغراسيون باغ باسيف. اذا او دي اكس كانت ان دو اكس، الوغ او بريم دي اكس هي واحد على اكس. حيت الاشتقاق ديال ان دو اكس هو واحد على اكس، هذه اسهل. بالنسبه لهذه هنا فين كاينه الصعوبه؟ في بريم دي اكس واحد على راسين دو اكس، شكون هي في دي اكس؟ شكون هي الداله الاصليه ديال هذه؟ واحد على راسين دي اكس لما بانت لك شرط بحال هكا، هي واحد على اكس، حيت راسين دو اكس هو واحد هو اكس اس واحد على جوج. ممكن الغاسين يولي اس غاسين ديالو هذه هي دلتا اس واحد على جوج. هنا واحد على راسين دو اكس هي واحد على شنو هي راسين دو اكس؟ هي اكس اس واحد على جوج. هذاك الاس ممكن يطلع الفوق، شنو تولي عندي؟ ممكن تولي اكس اس ناقص واحد على جوج. شوف هاد واحد على راسين دو اكس رديتها بحال هكا، اكس اس ناقص واحد على جوج. الراسين حولته لبويسونس، ولا بويسونس طلعت الفوق ولات اكس اس ناقص واحد على جوج. اذا دابا شكون هي الداله الاصليه؟ في دي اكس. شكون هي الداله الاصليه ديال هذه؟ هذه راه هي هذه بحال هذه هي هذه. شنو هي الداله الاصليه ديال اكس اس ناقص واحد على جوج؟ شنو هي الداله الاصليه ديال اكس اس ان؟ هي اكس اس ان زائد واحد مقسوم على ان زائد واحد. هذه لا فونكسيون بريميتيف. وعقلوا على القاعده، هذه القاعده اكس اس ان. شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ اكس اس ان زائد واحد، يعني الاس كيتزاد عليه واحد وكنقسم على ان زائد واحد، كنقسم على داك ان زائد واحد. ها فين عندي اكس اس ناقص واحد على جوج. شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ هي اكس اس هذاك الاس ناقص واحد على جوج زيد عليه واحد وقسم عليه ناقص واحد على جوج زائد واحد. طبقت هذه القاعده، نوطي القاعده باش تعرف تطبقها على فوق ما تصادف اكس اس شي حاجه. شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ هذه هي القاعده. حسبوا داك الشيء نقادوه هادشي. اذا هو بحال هي ناقص واحد على جوج زائد واحد ناقص واحد على جوج زائد جوج على جوج، حيت واحد هي جوج على جوج. اذا هي اكس اس ماذا؟ اكس اس واحد على جوج مقسوم على ناقص واحد على جوج زائد واحد هي واحد على جوج. نزيدو نقادوها ما نخليوش هذاك الاس. اكس اس واحد على جوج هي راسين دو اكس. اكس اس واحد على جوج راه هي راسين دو اكس. طبق القاعده، اكس اس واحد على جوج هي راسين دو اكس مقسوم على واحد على جوج. نضرب في المقلوب، اذا هي راسين دو اكس نضرب جوج على واحد اللي كتساوي فينالمون جوج راسين دو اكس. جوج على واحد هي جوج، نضرب في راسين دو اكس هي جوج راسين دو اكس. اذا الداله الاصليه ديال واحد على راسين دو اكس في دي اكس هي شكون؟ الداله الاصليه ديال في بريم ديال واحد على راسين دو اكس هي شكون؟ هي جوج راسين دو اكس. كانت معروفه انا كنبين لكم لا ديمونستراسيون منين جات. ديما سير بهذه الطريقه، حيت الا كانت عندك واحد على راسين تخوازيام ديال اكس ما نعرف شنو، هذه ما بايناش. هي خاصك دير نفس الطريقه، تحولها الى اس وتطبق على هذيك القاعده السهله اكس اس ان. شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ هي اكس اس ان زائد واحد مقسوم على ان زائد واحد. كندير لكم لا ديمونستراسيون هي عامه. اذا دابا كا شنو هي؟ الجداء ديالها ما فيهمش البريم يو في، يعني انا دو اكس مضروبه في جوج راسين دو اكس، اذا هي جوج راسين دو اكس انا دو اكس ملاش من واحد حتى او كاري ناقص الانتيغرال من واحد حتى او كاري. الاشياء الجداء ديال دوك لي جداد واحد على اكس في جوج راسين دو اكس، اذا جوج راسين دو اكس واحد على اكس هاكا طبق او سي 2. اذا جوج راسين او سي 2 انا ديال او سي 2 ناقص، دابا نعوض واحد جوج راسين د واحد انا ديال واحد ناقص
فين نربط هي شنو هي ناقص الانتغرال من 1 حتى ل او كاري. هاد دو ممكن تخرج، هاد دو ممكن تخرج هنا هي ناقص جوج. جوج مع حدا مرتبطه بالضرب ممكن نخرجها، ناقص جوج غاسين دو اكس على اكس ايكال. هنا الغاسين مع اوس 2 مشات بقات لي جوج او، جوج او. انا ندير او اس 2 انا مع او لا تلاقاو كيحيدوا، انا مع او كتمشي شنو كتبقى؟ كتبقى جوج، اذا مضروبه جوج صافي ناقص. انا ندير واحد هي زيرو، زيرو مضروبه في دو غاسين ان هي زيرو ناقص جوج لانتيغرال من 1 حتى او اس 2. هذا غاسين دو اكس على اكس راه ممكن شنو دير لها هذيك شي تاهي ممكن انك تهضر على شكل اس باش تبان لك الداله الاصليه. الانتيغرال ديال هذه خاصك الداله الاصليه ديال هذه. هذيك غاسين دو اكس شنو نبدا هي اكس اس 1 على جوج مقسوم على شحال على اكس. بحال عندك اكس تحت بحال عندك اكس اس 1 2 في 2 هي 4 او هنا 2 فوا 2 فوا او هي 4 او ناقص 0 مشات ناقص جوج الانتيغرال من 1 حتى او اس 2. هنا عندي نفس الاساس اكس اكس نفس الاساس قوة مختلفة هي اكس اس ماذا؟ القوة الفوقانية اللي هي 1 على جوج نقص منها القوة التحتانية اللي هي 1 اكس اوكي اللي ولات عندي ايكال 4 او ناقص جوج الانتيغرال من 1 حتى او اس 2. هذيك هي اكس اس ماذا؟ اس ناقص 1 على جوج، حيت 1 على جوج ناقص 1 هي ناقص جوج على جوج، 1 على جوج ناقص جوج على جوج هي ناقص 1 على جوج، هذه ناقص 1 على جوج. إذا دابا هذه قوة كتكتب على شكل اكس اس ان. ممكن نلقى الدالة الأصلية الانتيغرال يعني الدالة الأصلية هي اكس اس ان زائد 1 مقسوم على ان زائد 1. إذا تبقى لنا 4 او ناقص جوج ونحل كروشي. هذه الدالة الأصلية ديالها هي اكس اس ناقص 1 على جوج زائد 1 ناقص 1 على جوج زائد 1 من 1 حتى او اس 2. مسح شويه الصبوره الفوق بقات لنا شي حاجه قليله. نبدا نمسحو شويه هنا، نمسحو هنا اوكي نبدا نمسحو هنايا. إذا شنو ولات عندي؟ هذه هي كا، هذا هو الانتيغرال كا. إذا الانتيغرال كا إذا 4 او ناقص نقاد هذه نقادو شويه ناقص 1 على جوج زائد 1 على جوج زائد جوج على جوج زائد 1 هي جوج على جوج ناقص 1 على جوج زائد جوج على جوج هي شحال؟ ناقص 1 على جوج زائد جوج على جوج هي 1 على جوج. إذا بحال عندنا اكس اس 1 على جوج مقسوم على تحت ناقص 1 على جوج زائد 1 هي 1 على جوج. شنو ديجا صوبناه هنا انا كنبغي نعاود. ديجا صوبناه هنا ولكن هنا كنبغي نعاود. إذا اللي كتساوي 4 او ناقص جوج اونتر كروشي هاد 1 على جوج نضرب فيها الفوق وهاد اكس اس 1 على جوج هي راسين دو اكس. إذا تقول لي عندي 2 راسين دو اكس من 1 حتى او اس 2 من 1 حتى او اس 2. إذا اللي كتساوي 4 او ناقص جوج تحل قوس كبير نعوض او اس 2 إذا هي جوج راسين او اس 2 ناقص نعوض دابا بواحد جوج راسين ديال 1. إذا اللي كتساوي مسحو كذلك هنا. إذا اللي كتساوي فينالمون 4 او ناقص جوج هنا الغاسين مع اوسيتان كتمشي كتبقى 2 او ناقص غاسين د 1 هي 1 نضرب جوج هي ناقص جوج. إذا كتساوي 4 او ناقص جوج جوج او هي ناقص 4 او ناقص جوج في ناقص جوج هي زائد 4. إذا 4 او مع ناقص 4 او ممكن تمشي كتبقى 4. سي لو ريزولت. إذا الانتيغرال 4 كيساوي 4 كتساوي اوكي. إذا الانتيغرال 4 شحال كيساوي؟ سي 4 اوكي. إذا افون فيغ هاد ليكزارسيس كتلاحظوا تري امبورطون فيه ديما كاينين اشياء اللي هي جديده شاك انتيغرال ولكن دائما نفس لا ميثود انتيغراسيون باغ بارتي.
وتعرف الا كانت عندك ln دو اكس في الانتجرال هي اللي كتاخذ u دو اكس، ولا كانت عندك اكسبونسيال هي اللي كتاخذ v بريم دو اكس. دونك اذا ندير لا ميثود ديال البونجونس.